Dale. قول لي بيبيتو، علاش تخبط اللي في باب الكروسة؟ وانت يا معلم؟ هذه كرستاني ونخبطها له كما نحبه. نقسم بالله ما تزود تركب فوهي. ما تحلفش يا معلم. وراس بوياني وميمتي ثاني ما تزيدها تركبينه في كروسة تاني. هذه راها خير من وجهي كينو ستانتينيا يا واحد الملوخية ناطرة. يلا يلا. فهماني ولا فهمانيتشو؟ اجا اجا، خليك من هذا الجبري هذا. هذا أكبر كافينو عرفتونه في عمرينو. ذيك نهار سقسنينو قال لي هذه كروس ولا كروسة. اسمع انت يا هيا خطيفه فيه الحلوف هيا. Comme j'ai acheté nous la voiture à papa الحلوفينو قال لي ne pas laisser nous les cafénos entrer dans la voiture. عرف شكون اللي قال باللي باباك حلوف؟ باباك راجل. راك عارف بياني وش كان يخدمينه ولا لا؟ لا كان يخدمينه مع روبرت دينيرو، يبيعوا في الحمير وفي حد فيريرو. الحمار ونياستي كانوا يبيعوا فيه ب 3500، وانا كنت نتاجر معاهم. بعت الحمل حميرو في رمضان وكلاتو الناس ما صار لهم والو. علاه يروحون انت يشتروا كابتشينو ب 3 ملايين، هي يشتروا حمار ب 500 الفين. ايه على بها رمضان اللي فات وذنية طوالو. قرانو افتح ذابور ماينا.